السلام عليكم ورحمة الله. Dans cette vidéo, إن شاء الله, راح نشوفوا l'exercice 2 de la série 3. Série 3, exercice 2. نشوفوا نقراو l'énoncé de cet exercice. Supposons que la LU accepte deux entrées, x et y, composées de 8 bits. X0 حتى x7 et y0 x7. هنا شفنا la LU. La LU قلنا هي l'unité arithmétique et logique. هذه هي la l'unité arithmétique et logique، عندها deux entrées. واحد قلنا يجي من registre temporaire، واحد يجي من l'accumulateur. بعد résultat تخرج تعاود تروح à travers le bus de données تروح l'accumulateur. ولهنا عندنا قلنا ال flag register وين نلقى les différents flags. Voilà لهنا قال مثلا راح نحط deux valeurs، قال مثلا راح ندخل deux entrées x et y، سماهم هنا في l'exercice x y، x من x 0 حتى ل x 7 و y من y 0 حتى ل y 7. Supposons que la sortie de la LU est T et T. هنا par exemple les entrées سماهم X et Y و la sortie سماها T. 8 bits également من T0 حتى T7. Finalement, supposons que T8 est disponible. هنا قلنا من T0 حتى T7. هنا قال par exemple نفرض بلي راه كاينه T8. Supposons que T8 est disponible et qu'il s'agisse d'un bit additionnel pour le résultat de la LU. هنا la LU شفناها باللي ال résultat راح تخرج sur 8 bits puisque les registres راهم sur 8 bits، mais قلنا le huitième bit هذاك واش نسميه؟ نسميه le carré. Additionner deux valeurs sur 8 bits pour donner un résultat sur 9 bits. معروفة. Concevoir un circuit logique qui permet de générer des drapeaux S. Voilà. هنا le circuit, concevoir un circuit. Un circuit logique. هذه la question. Concevoir un circuit logique qui permet de générer, les drapeaux, les flags S, C, Y, A, C, Z et P. راح حنا دوكا نطراسيو un circuit اللي راح يجينيري لنا les différents flags هذو à partir des bits d'entrée et de sortie lors d'une addition en représentation complément add. هنا راح نديرو l'addition entre x, c'est-à-dire x plus y، ولا هنا نقدروا نخدمو ثاني x moins y puisque نستخدمو le complément à deux. هنا نستخدمو x plus moins y. Voilà, c'est-à-dire رايحين نديرو les deux opérations هادو من ونخرجو les flags, les différents flags, les 5 flags. Voilà. Donc هنا هذا l'exercice يحتاج un peu de concentration. هنا سمحوا لي برك نفرسيو لهنا الاخر باش تكفينا. Voilà هكذا نخدمو de cette façon. لهنا واش طلب منا؟ عندنا قلنا من x 0 حتى ل x 7. X 0 x 1 x 2 x 3 x 4 x 5 x 6 x 7. هذا هذه la variable x، هذا ال x. دوكا le y، y واش فيه؟ عندنا ال y 0 y 1 y 2 y 3 y 4 y 5 y 6 y 7. الحاجة الأولى اللي لازم نخرجوها واش هي؟ لازم نخرجو complément à deux، معناها باش نعرفوا اذا كان عندي soustraction ولا عندي une addition. اذا كان عندي soustraction، معناها عندي l'opération de soustraction، واش لازم ندير؟ لازم نحسب complément à deux تاع من؟ تاع le B، complément à deux تاع ال Y plutôt. لازم نحسب complément à deux تاع ال Y. باش نحسب complément à deux تاع Y، واش لازم ندير؟ لازم ن inverser كامل les bits تاوع من Y 0 حتى Y 7، لازم كامل ن inverser هم plus نزيد لهم 1. Voilà، هذه هي l'opération de complément à deux. C'est-à-dire اذا كان عندي le signal de soustraction، supposons هنا بلي عندي un signal de soustraction، اذا كان عندي le signal de soustraction يساوي 1، معناها نفهم هذه l'opération de soustraction، نروح نحوس ال complément à deux تاع Y، معناها ن inverser هم كامل. معناها اذا كان عندي 1، شوفوا لهنا par exemple باش نفهموا مليح، اذا كان عندي 1 حنا l'opération، مثلا نقولوا l'opération هذا نسموها opération وهذا نسموه Y 0 حتى ال Y 7، واحد فيهم. L'opération قادرة تكون addition، قادرة تكون soustraction، و Y قادر يكون 0 1 0 1. Voilà، هذوما الحالات الممكنة. حنا واش نحوسو؟ نحوسو اذا كانت عندي soustraction، لهنا يت inversa، c'est-à-dire هذا واش يولي؟ يولي 1، وهذا واش يولي؟ يولي 0. اذا كانت l'opération d'addition، يريحوا كيما راهم، 1 يريح 1، 0 يريح 0. واش نلاحظوا لهنا؟ نلاحظ بلي هذه la sortie هذه، واش اللي يجي؟ شكون اللي يعطيني la sortie هذه؟ واش هي l'opération logique اللي تعطي لي هذه؟ اذا كانوا مختلفين لهنا، اذا كانت عندي opération d'addition 0 هنا، l'opération معنا signal تاع l'opération 0، لهنا عندي 0 1، تبقى 0 1. اذا كانت عندي soustraction، معناها l'opération le signal de soustraction، معناها اذا كانت عندي un، معناها راه عندي soustraction. لهنا نشوف باللي هذا ال un ولا 0، 0 ولا 1، inverser تهم. Voilà، اول حاجه واش راح ندير؟ راح نجيب le signal de soustraction. هذا نسميه signal d'opération، معناها اذا كانت عندي soustraction sub، هذا واش راح يكون؟ راح يكون un. اذا كانت عندي add، هذا واش راح يكون؟ راح يكون 0. ال signal هذا يجيني من برا. Voilà، لهنا واش لقيت؟ لقيت باللي لهنا اللي ساعدني، شكون اللي يدير لي l'inverse اذا كانت عندي l'opération de soustraction 1؟ هو ال XOR. C'est-à-dire واش راح ندير انا؟ راح ندير entre le signal تاع l'opération وال Y، راح ندير XOR بيناتهم كامل. Voilà، XOR. Voilà، لهنا aussi XOR، لهنا aussi XOR، لهنا aussi. معناها هذا يضمن لي اذا كانت l'opération de soustraction، راح ي inverser لي كامل les Y كما شفنا في الطابلو هنايا. دوكا بقى لي le 1، كيف ن ajouter 1 اذا كانت عندي soustraction؟ دوك نشوفوها. Voilà، لهنا c'est bon. دوك هذه عندي ال Y، دوكا لهنا بقى لي x. Donc l'opération واش عندي؟ راح ندير l'opération d'addition entre deux bits. لهنا شفنا العام اللي فات في ال typologique، شفنا le demi-additionneur، شفنا l'additionneur. واش قلنا؟ L'additionneur نعطيلو، c'est un circuit logique، خدمنا ب les portes logiques، ما نقدروش نعاودو نرجعو ليه. ال AND وال OR برك، نعطيلو ال X وال Y. هذا l'additionneur complet، نعطيلو ال X وال Y ويعطي لي X plus Y. هذا le demi-additionneur. L'additionneur complet نعطيلو la retenue، هذا نعطيلو les deux entrées، ال X وال Y، نعطيلو l'opération les précédentes، la retenue تاع l'opération précédente، واش خرج من l'opération précédente. Remarquez لهنا، هنا راح ندير entre les X Y، راح ندير l'additionneur، راح ن additionner les deux bits. هذا X Voilà، هنا دوك واش ولا عندي؟ عندي x y، واش ندير لهم؟ ندير لهم l'addition، ندخلهم additionneur. هذا c'est un additionneur. شفنا نخدمو ب les portes logiques عادي. تقدروا ترجعوا les TP تاع العام اللي فات، تشوفوا في la brochure، تشوفوا كيفاه تخدموا l'additionneur. كاين عندنا demi additionneur، عندنا l'additionneur complet. لهنا في الحالة هذه واش عندي؟ راح ندير l'opération d'addition، راح ندير l'opération de soustraction. اذا كان عندي l'opération d'addition، هاني نهز ال x وال y، ال y ما تشونجاش خاطرش راح يكون zéro. اذا كانت عندي l'opération de soustraction، ال y لهنا راح يولي، راح يتنفرسا، كل bit راح يتنفرسا، puisque لهنا راح عندنا ال XOR كيما شفنا هنا في tableau. Voilà، donc هنا بقى لي comment ajouter le. احنا قلنا باش ندير ال complément، قال مثلا عندي nombre complément à 2، قال مثلا عندي nombre هذا راح ندير ال complément à 2، ننفرسيهم كامل، ال un يولي 0 0 يولي 1 0 1 1 1 0 0 1 0، ومن بعد نزيد 1. Donc هنا comment ajouter le 1؟ ال 1 ها نجيب لهنا. اذا كان عندي 1، واش نجيبو ندخلو له لهنا، نعتبرو هذا la retenue، parce que لا هنا دوك هذا كيدير l'addition entre les deux راح يمد la retenue اللي بعدو، parce que حنا شفنا باللي l'additionneur complet عنده ال x y مع la retenue تاع l'opération précédente. هذا يمد هذا aussi، هذا aussi يمد هذا la retenue تاعو، هذا يمد هذا، هذا يمد هذا، هذا يمد هذا، وهذا يمد هذا، وهذا يخرجها برا. Voilà، هنا دوكا درنا l'opération d'addition، صافي. واش غتخرج لهنا؟ واش سماهم؟ سماهم T 0 حتى هذا T 0، هذا T 1، هذا T 2، هذا T 3، هذا T 4، هذا T 5، هذا T 6، هذا T 7. Voilà، donc maintenant نبداو نحدو في les drapeaux ولا les flags. حنا واش نعرفو؟ نعرفو باللي C y واش هو؟ هو ال huitième bit اللي هو T 8، سماه هنا T 8. معناها اذا كان les deux bits الاخرين يخرجوا لي الاخر retenue، هذا هو le C y، هذا le سميه le carré C y. Voilà، T 8 هو le C y. وزيد لهنا عندي auxiliaire carré. Auxiliaire carré، اذا كان عندي retenue entre 3 x 3 y، هذا ما هذا هو le، اذا خرج هنا 1 معنى هذا ال AC، هذا le AC. C'est bon. Donc واش خرجنا؟ خرجنا deux لهنا C y وخرجنا le AC. زيد لهنا واش عندي؟ مازال لي عندي ال S. ال S واش معناها؟ معناها ال signe، soit positif ولا négatif. شكون اللي يعطينا le signe؟ Est-ce que l'opération، est-ce que résultat تاع l'accumulateur، est-ce que positif ولا négatif؟ هو ال A 7. معناها هذا واش يعطينا؟ هذا يمثل لنا ال S. انا اذا كان يساوي 1 معناها ال résultat راهي négatif، اذا كان يساوي 0 معناها ال résultat راهي positif. صافي، c'est bon، شفنا 3 flags. واش بقاو لنا؟ بقاو لي deux flags، بقى لي ال Z، بقى لي le P. ال Z شنو هو؟ ال Z هو est-ce que résultat zéro ولا ماهيش zéro. باش تكون résultat zéro واش راح ندير؟ لازم كامل les bits نضمن يكونوا zéro. شكون l'opération اللي تخلي لي اذا كانوا كامل les bits zéro تعطيني zéro؟ شوفوا لهنا ال OR. حنا table de vérité تاع ال OR، واش قلنا لهنا؟ ال OR عندي le A B وعندي ال OR 0 0 0 1 1 0 1 1. لهنا واش هو؟ هنا 0، هنا 1، هنا 1، هنا 1. معناها وقتاش تكون l'opération OR 0؟ اذا كانوا كامل 0. C'est-à-dire واش راح ندير لهنا؟ راح ندير نشدهم كامل، ندير بيناتهم OR. Voilà، نشد les bits هادو تاعي كامل من T 0 حتى ل T 8. هادو كامل ندير بيناتهم opération تاع OR. معناها وقتاش تكون la sortie zéro؟ الا اذا كانوا كامل zéro. صح، حنا عندنا وقتاش تكون، كي يكون zéro، Z واش يكون يساوي؟ اذا كانت résultat zéro، Z يكون يساوي 1. C'est-à-dire واش راح ندير لهنا؟ حنا ندير لها inverseur. هذا هو واش، c'est quoi هذا؟ هذا le Z. معناها اذا كانوا هنا كامل des zéros، واش تخرج لي لهنا؟ ال OR تعطيني zéro، ولهنا ال NOR تعطي لي Z، تعطي لي 1 plutôt. C'est bon. Donc واش بقات لي؟ بقات لي le P. ال P، remarquez واش راح ندير entre deux bits، راح ندير XOR aussi entre deux bits. دوك نشوفو علاه XOR. من بعد نزيد les deux bits هذو، ندير بيناتهم XOR. شفنا table de vérité تاع ال XOR، معناها اذا كانوا différents يعطيني un، اذا كانوا كيف كيف يعطيني zéro. بعد نزيد نشد la sortie تاع هذه مع هذه، ندير هذه، واش تعطيني؟ هذه تعطيني P، la parité. Voilà، هكذا نشوفوا باللي très simple. شفنا comment، يعني هنا احنا درنا le circuit تاعنا اللي يعطينا les flags كامل من اللي هما ال S، Y وال AC وال Z وال P، 5 flags، 1، 2، 3، 4، 5. شفنا comment obtenir ces flags. يعني l'opération، شوفوا باللي c'est une opération simple، يعني نقدروا نديروها غير ب les portes logiques كيما قلت لكم. l'ALU هذه c'est simple، ماشي حاجه اللي compliquée. لهنا نشوفوا باللي هذه XOR، شفناها العام اللي فات، نعرفوها. لهنا هذه aussi ثاني l'additionneur، شفنا العام اللي فات ونخدموا ب les portes logiques. هذه NOR ثاني نعرفوها وخدمناها، خدمنا موجوده، c'est une porte logique. ولهنا ال XOR ثاني c'est une porte logique simple. Voilà، donc بقى لي هذه لهنا. نشوفوا نديروا l'exemple باش تفهموها. يعني par exemple يكون عندي 8، 1. Voilà، عندي 8، 1. واش نديرو؟ نديرو XOR بيناتهم 2، 2. Remarquez لهنا هذا واش يعطي لي؟ هنا تعطي لي XOR، معناها اذا كانوا différents تعطي، هنا تعطيني zéro. هذه plutôt راني نسيت حاجه لهنا، انفرسيها في الاخر، désolé. هنا لازم نانفرسيها. Voilà، هذه هي la sortie، لازم نزيد un inverseur في la sortie. Voilà، zéro لهنا، لهنا zéro، لهنا zéro. هادو ندير بيناتهم XOR، واش تعطي لي؟ لهنا zéro، هنا تعطي لي zéro. ندير بيناتهم XOR، zéro، ومن بعد نفرسيها، واش تولي؟ تولي un. Voilà، لهنا 8 عندي un. Donc هنا on suppose بلي واحد يولي zéro. هنا ولا عندي 7 bits. نبدا لهنا، هذا واش يولي لهنا؟ يولي un automatiquement. هذا واش يولي لهنا؟ يولي un. لهنا un، zéro، واش غتخرج؟ غتخرج un. كي نفرسيها واش تخرج؟ Parité zéro، 7. لهنا نزيدو نرجعو واحد zéro مثلا. لهنا ولاو عندي 6، 6 معناها لازم تخرج لي 1، parce que لهنا عندي 1، 2، 3، 4، 5، 6. هذا واش يولي؟ 1. اما عن واش غتخرج؟ تخرج zéro. لهنا zéro مع zéro واش تخرج؟ تخرج zéro. لهنا واش تخرج؟ تخرج 1. Voilà، شفنا réellement باللي كيفاه لهنا باللي نحسب لهنا اذا كانوا عندي، معنى اذا كانوا عندي لهنا nombre even، معنى اذا كان عندي pair، nombre pair راح P تساوي 1. اذا كان عندي odd، معناها impair، راح تخرج لي ال parité تساوي لي 0. بهذا نكونوا كملنا l'exercice وشفنا les différents comment réaliser le circuit logique qui va nous donner les différents drapeaux. اذا كان des questions، كيما متعودين، عندكم la page ولا ال plateforme تاع Moodle، posez vos questions، ils seront les bienvenus ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.